السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دائما ما زلت معكم في بعد ما قمنا بعمل عجينة السيراميك. آه، كما تشاهدون أضفت إليها اللون الأصفر وأدلكها جيدا حتى يندمج اللون مع العجينة، تصبح منسجمة اللون، يعني نحصل على أصفر. على اللون الأصفر سنقوم بعمل قلب الوردة. هذه الوردة معروفة في الطبيعة، وردة الكالا. صراحة رائعة الوردة، كيجيو بها اللوحات، كيجيو بها المهم ديكورات غزالين، كتجي كتحمق في الديكورات. المهم بعد ما غادي ندلكها مزيان كما كتشوفوا، غادي ساخذ السلك هنا على حسب العمل. اذا كان العمل سيكون لوحة يمكن استعمل السلك رقم 4. السلك رقم 2 رقيق جدا، واذا كان العمل غادي يكون بحال شي مزهريه يعني نستعملوا السلك رقم 6. هنا بعد ما لاحظت ان ما زلت احتاج للون الاصفر، وضعت القليل وسأدلكه جيدا. هنا بعد ان حصلت على اللون المرغوب فيه سأقوم بعمل كويرة من العجينة وطلقها كما تشاهدون في الفيديو على هذا الشكل. فقلب هذه الوردة سكالة معروف بهذا الشكل هذا. سأخذ السلك وأضعه في الغراء وأقوم بتثبيت القلب في السلك. الصورة واضحة ونتركه يجف وأضع المهم سأعمل القلوب الوردة اللي غادي نحتاج العدد ديالهم شحال ما كان. إذا كان بوكي كبير يعني نحتاج إلى عدة قلوب، وإذا كان بوكي صغير المهم أنا هنا كنظن 4 عندي، غادي نستعمل غير 4. كما كتشوفوا هنايا بعد ما عملت هاد الأربعة غادي نخليهم ينشفوا مدة 24 ساعة، عاد نخدموا عليهم الوردة باش يساعدونا في العمل. لأن إذا خدمت بهم هما مازالين لم يجفوا، الصعوبة في العمل، الوردة لا تلتصق. هنا كما تشاهدون قمت عملية وردتين، سأريكم الطريقة. بعد طلق العجينة بين بلاستيكة يعني العجينة تكون وسط البلاستيك، نقوم بطلقها. وهذا نستعمل هذا هذه رشمة كوراسون يعني رشمة القلب. فنقوم بعمل هذه الرشمة في عجينة السيراميك كما تشاهدون. سأضع الغراء وأخذ القلب الذي جهزناه وأضعه وسط القلب كما تشاهدون. العمل واضح يعني لا يحتاج إلى كلام، فقط للتوضيح لزيادة التوضيح فقط، أما هو العمل واضح. فهذه هي الوردة حصلنا عليها. بالنسبة نصيحة عن هذه الوردة هذه، وهي نصيحة ضرورية، عندما تكون تجف نحاول أن نراقبها باستمرار، لأن لكي تعطي الشكل المطلوب. لأن كما تعرفون العجينة السيراميك إذا جفت وهي معكوسة أو مقلوبة فصافي يعني ضاعت الوردة. لذلك كما تشاهدون طريقة وضع الوردة فوق فوق كرتونة أو فوق لوحة خشبية، أو المهم على حسب الإنسان المكان اللي كيخدم فيه. المهم هذه الوردة يجب هي المحافظة عليها، هي تجف ونحن نراقبها. المهم نضعها في مكان جيد لكي تأخذ الشكل المطلوب لوردة الكالا.
كما تشاهدون سأقوم بعمل وردة ثانية أكثر لزيادة التوضيح. دائما الغراء، ثم نضع القلب وسط فتحة الرشمة. كما كتشوف القلب، فتحة القلب بالنسبة للرشمة. هذه هي الوردة. إذا تكسرت العجينة وهي في يدكم، نقوم بإعادة الوردة مرة ثانية، لأنها عجينة السيراميك يجب أن لا تكون منكسرة في الجوانب، لأنها تعطي تعطي منظرا مشوها. فإذا تكسرت نقوم بإعادة الوردة مرة أخرى. فهذه هي الطريقة بالنسبة لوردة الكالا. نتركها تجف كذلك لمدة 24 ساعة. كما تشاهدون أحاول أن أركز على منظرها. كما تشاهدون أحاول أن أضعها في مكان جيد لكي تعطي شكل الوردة. هنا بعد أن جفت، أصبحت يابسة وجافة، سنقوم بصباغتها. بالنسبة للألوان يمكن استعمال ألوان السيراميك. أنا هنا هذه الوردة معروفة في الطبيعة باللون الأبيض، وكذلك هناك في اللون الأزرق، ولكن أنا هنا سأستعمل اللون الأبيض، السيتا كولور. هذا اللون هذا خاص بالأثواب، بالثوب، يعني هذا الماركة هذه يعني معروفة سيتا كولور، خاصة بالثوب. ولكن أنا صراحة أحب أن أشتغل بهذه الألوان لأنها فيها لمعة وبريق خاص. كما تشاهدون سأصبغها باللون الأبيض. بهذه الطريقة، فطريقة سهلة وبسيطة جدا. نحاول أن نترك القلب أصفر، وفقط الوردة هي التي تصبغ باللون الأبيض. وطبعا الألوان تبقى اختيارية على حسب الديكور. سأترك لكم لوحة بهذا الوردة هذه. وانا هاد الوردات هادو قمت بعملهم في واحد الفازة. ان شاء الله في الدرس المقبل غادي نوريكم المزهرية اللي وضعت فيها هذه الورود. فهذه هي الطريقة. فكنتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو، خصوصا الناس اللي كيحبوا السيراميك، كيعجبهم يعملوا عمل السيراميك. فما نسوش الاعجاب والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس باش يوصل لكم دائما الجديد. وشكرا للناس اللي كيعاونوني وكيدعموني. شكرا خاصا لهم، كل الامتنان والتقدير لهم صراحه. بالتشجيعات، بهاد التشجيعات باش كيجي الانسان الحماس يكمل ويعطي ما عنده اكثر.
فكنتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو. فما تنسوش دائما الاعجاب والاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم الجديد، وشكرا للجميع.